Guys لامبورجيني. اسالك سؤال بس، what do you do for living؟ معقول؟ ما بتعرف جيني اسبر؟ ثواني، في عالم ما بتعرف جيني اسبر. What do you do for living؟ عادي عم مثل. عندي ممثلة؟ يو معقول؟ ولو؟ بعرفك، بس انه بتعملي شيء قصدي غير التمثيل؟ ايه اكيد. مثل؟ عم صور معك. بدي اسالك سؤال انا بسأله للكل، كم تقدر ثروتك تقريبا؟ بصراحة ولا شيء، كله اجار. عن جد؟ حتى هي السيارة؟ حتى هي مشان ما تسيبوني بالعين. طيب thank you. ولو. Bye bye. سهلة. Bye.